صباح النور، صبحتوا لاباس عليكم؟ شوف هاد الكاش هذا واش يبست ولا دايرة الفراش. اختي ناشره كلشي في الدار، اش غنديرو؟ عندنا ما نديرو. واختي دابا راكم عارفين هاد الوقيته هادي الحوايج ما كيبسوش اختي. المهم البنات، بغيت نوريكم كيكة البارح ما وريتها لكمش. شوف ما شاء الله، شوف شوف شتو البنات، غنصدق مهرسه. شوف راه هرسولي سليمان، غير قاديتو. دابا غادي نفطرو. انا صراحة راني فطرت البنات الصباح، فطرت الصباح ودابا اختي غادي نعاود نفطر. صيفطت ولادي المدرسه، فطرتهم وفطرت معاهم تا انا. انت اختي شوفوا الحامض باين هنايا، ها هو شفتوا، ها هو هنا صفر وها هو هنا صفر. ايوا اختي انا خويا صبحنا في الدار البنات. مشينا للمدرسة هاد الصباح هذا على حسب باش نشوفوا المدرسة ليونس باش يكمل قرايته، ولكن ما لقيناش المدرسة اللي حدايا، ما فيهاش الدراسة والرياضه. هو داير دراسة ورياضه، دابا ما عرفتش واش باغي يكمل هنا. لقينا في لاله سلمى اللي فيها جديد في واحد البلاصة بعيدة علينا، ولكن دايرين نهار كامل، كيديروا حتى الاكل في النهار. المهم نهار كامل كيبقاو تما. دابا هو خصو يخمم ويفكر واش غيبقى معايا يكمل القراية ولا غادي يرجع اختي لمدينته، يرجع يمشي لمدينته، يرجع للعرايش، حيت هما محسوبين على العرايش، عندهم العمالة في العرايش. صراحة ما ساخياش به، ولكن مصاب يبقى معايا، لقاو حل يبقى معايا يكمل قرايته هنا. حيت انا هضرت مع الام ديالي والاب ديالي، قالوا لي زعما لا بغى يكمل القراية تما خليه معاك هو يكمل القراية تما. ولكن اختي ما عرفتش شنو نقدر يكون من هنا لقدام، والله ما عارفين. انا والله ما ساخيه به، انا عرفتي كنخمم فيها نهار غيمشي ناري ما يمكنش. ايوا هذا ما كان اختي، هذا هو فطورنا حنايا حتى نوجد الغدا. دابا اختي غنمشي نوجد الغدا وهذا ما كان. المهم درت اليوم غنشاركها معكم البنات، خليكم معايا وشكرا لكم بزاف على القلوبه، على les likes وعلى les commentaires في الفيديو اللي قبل. الله يخطيكم عليا وشكرا شكرا لكم بزاف. وما تنساونيش من التشجيعات ديالكم حتى في هذا الفيديو هذا، كنفكركم ديروا like وديروا كومونتيرات والله يخطيكم علينا. بامكاني نخمل هادشي كامل وعاد نبان معكم ونقول لكم voilà راني خملت. وهذا يوميا كيصبح البيت بحال هيدا، نتوما كتشوفوا، شفتوا؟ ها نتوما يوميا يوميا خصكم كتصبح على هاد الشيء هذا. المهم غادي نخمل البيت. صراحة الله انا هشام كيفيق بكري، بعض المرات كيخمل، بعض المرات mais ما كيكونش عنده الخاطر ما كنبزش عليه، كيطوي غير الفراش هكا خوتو ديالو كيخليه لي هنايا وكنجمع انايا نطرف وداكشي. المهم دابا ماشي مشكل، دابا غادي نجمع هاد البيت هذا. فاش كنكون كنصبح مريضه مسكين كيعاون معايا والله، ولاني فاش كنكون زعما هكا ما كنبغيش نبزز عليه والله العظيم. المهم كنبغيش ما كنديرش عليه. صافي غنخمل هاد البيت هذا كامل، واحد جوج ثلاثة التصوير وصافي. شوفوا ال peignoir ديالي فين نشرتو باش يبس لي مقلبسو. قلت لكم قبلوا عليا على التصوير لحقاش انا اختي السيبوره مازال ما خديتها، صبروا معايا. هذا ما كان البارح كلشي كيشد لي التليفون، شدو يونس، شدو هشام، شدو. دابا راكم عارفين القراية ما خصنيش نعيق عليهم، فهمتوني؟ قرايه خاصني ولادي يقراو ويرتاحوا ويكونوا مزيانين. صراحة الله انا ولادي هشام كيقرا نهار كامل، ولكن علاء وسليمان كيقراو غير نص نهار. دابا يونس مسكين خصني نشوف شنو غندير معاه. ما عرفتش شوية دماغي ضاخ وحق الله العظيم. نتمنى الله الخير وهذا ما كان، وخليكم معايا ما تمشيو فين. والناس اللي كيسولوا على والديا راه الحمد لله انا هضرت مع الاب ديالي غير هذا الصباح هذا، عرفتي كندلعو الله يخلي ليا يا ربي الحبيب، طولنا ربي في عمره ويحفظ لنا الام ديالي يا ربي الحبيب. وهذا ما كان، وهانتم معايا احسن متتبعين، الله يخطيكم عليا. عرفتي راه تصدمت. شوفوا البنات الغمال، ويلي ويلي ويلي، بحال شعلت فيا العافيه، حيت هاد البيت هذا كيجلسوا فيه الدراري، كنحل الشراجم ولكن ما فهمتش، الصالون ما غاملش. دا ويلي ولا فيا الوسواس، دابا غنوض نشوف الصالون. شوفوا البنات، نوريكم الغمال، ما يمكنش، شوفوا الغمال. ترى كنحل الشراجم ما فهمتش انا، شوف ويلي ويلي ويلي، ما يمكنش اختي، ما يمكنش. يلاه لمطت هذه شي جوج سيمانات دابا من لمطت، من صبنت الطلامط والزربيه ولمطت ياك دابا، وكنحل الشراجم وكلشي. شوفوا دابا الغمال، عرفتوا راه ما يمكنش، عرفتوا راني غيشدوني الرياح اختي، غيشدوني. لا حول ولا قوة الا بالله. ما عرفتش انا هادشي واش على كلشي ولا غير عليا انا ولا شنو. شي بزاف البنات، والله الا بزاف. دابا غنبدا نخمل، نفك عليا شوية بشويه، نحيد هاد الخلالي كاملين، نخويهم ونسوس الطلامط ونحل الشرجم ونفض، نضرب هكا ال éponge ونوقفو. غنوقف كلشي اختي، كلشي غيتصبن، كلشي غيتصبن اختي. تخملت العواشر هي هادي وما عولاش عليها، كنت غير عوال عليها نعيط للمراة تعاوني، دابا المراة ما كاينش. يا ربي الحبيب، يا ربي، سيروا اختي سيروا. المهم انا تصدمت واحد الصدمة راه ما يمكنش، ما كاينش اللي ما غملتلاش الدار في هذا البرد هذا. وعاد انا كنت كنقول راهم كيبقى ما كينفسوش الشراجم، ما كيحلوش الشراجم، ولقيت راسي حتى انا هما اللي البيت الصالون ضربت عليه ثلاثه، ولكن عاد نفك هذا باش ما نتصدمش، نفك هذا البيت وعاد نطلع الصالون حتى هو. واش غندير؟ كثرت من جافيل وهي ندوز نمسح. واش هذا الحريره هذه؟ نسحب هاد الحريره، اش غادي نديرو؟ هادشي انا ما قاداش نمسح، والمشكلة عندي هنا ال fauteuil، انا ما كرهتش نخوي النص، نخرج هادشي كامل ونخوي الماء، ما نقدرش، خصني نمسح مزيان. اش غندير هنايا؟ غنخرجو من الباب باش يتهاوى وتحيد منه ريحه الغلال والغمال، وعاد غادي ندير، غادي نسيق انا حيت ما نقدرش على ريحه الغمال، هادشي خاصو الماء. هذا بعدا المشكلة ما صالحليش نهز القرن. البنات كلشي غامل، كلشي غمال لي. شوفوا البنات، شوفوا الخشب هذا راه غمال، شفتوا؟ شوفوا الغمال، شوفوا البنات الخشب بزباله فلوس، الثمن كله ضاع. شوف دابا راني في كنحط، شفتوا في كيحط خويا كيستف، دايرة كاميرا كنقابلهم. واش غنقول لكم؟ غنفك هادشي كامل اختي، نفكو هانتوما معايا. البنات يلا ساليت اختي، والله مازال ما ساليت نيشان نيشان هكا، ولكن ماشي مشكل. المهم نقصيو شي شوية باش نبداو عاوتاني نوضو نشوفو شنو نديرو. المهم الغدا كنت سخنت ليهم غير شي حاجة كانت عندي من البارح اختي، والعشاء درت ليهم les pâtes. المهم جاو فنين البنات، غير la sauce صوليس ومعدنوس الثومه فرماج وعطريه عادي اللي كنديرو عادي، سكينجبير، تحميره، خرقوم، بزار، شوية د الحار. جات بنينه دمار. بنات فزقت قبيلة، عرفتي ما بقاش فيا اختي بالماء. كنز داك الزربيه ديال الفرور البنات راه ما يمكنش، عرفتو كتجمع واحد الخمله سليمان، واحد الخمله كتجمع وكتجمع حتى الماء. فاش بغينا نغسلوها ما يمكنش شحال ديال الماء خويت فيها غير باش تشلل. وفاش هزيتها ديك الماء كامل هبط عليا اختي، بحال دوشت نيشان. المهم درنا les pâtes. صراحة البنات عييت اليوم، ما نكذبش عليكم، ما كنقدرش نهز الثقل، ولكن ديك النفس الحارة ديالي لداخل خلاتني من هاد البيت هذا شكيت في الصالون، لقيت الصالون حتى هو الخشب كامل غامل غامل بمعنى الكلمة، يعني غامل الغموليه خضر. وبقات فيا فقصة مع الخشب عندي غالي، صوبته غالي، بقات فيا فقصة، بقيت كنشد الروح جافيل وكنخوي وكنمسح نمسح نمسح نمسح، درت مع داكشي كامل اختي. وحد راه تعاوننا شي شوية، ولدي وخويا كانوا كيهزوا الثقل زعما بزاف بزاف. والله انا ما بغيتش نقول زعما راه هز وهذا، والله الا هز وحق الله ما عرفتش. انا يوسف كيهز لي، ويلي انا ما نقولش هاد الكلمة. قلت لكم البنات غير ولدي وخويا مساكن اللي هزوا داك الخشب حيدوه وخرجوه لبرا، حتى من الصغار مساكن طمعت فيهم، هزوا داك الخدادي وخرجوهم يشموا الهواء هكا. ما لقيتش الخدادي غاملين والطلامط غاملين، ولكن كاين الريحة، هذاك الخشب من التحت غامل هو اللي خلى الريحة تطلع للطلامط. صافي صبنت كلشي البنات وخرجت كلشي، حكيت الحيوط الميمان اختي. الصحة والراحة الزين بصحتك. الميمان البنات والله الا عرفتو واش نقول لكم، نقيت بمعنى الكلمة، ما كنتش عواله، كنت ناوية شي يومين ونعيط للمراة تنصاوب داكشي اللي باغا نصاوب، لا وجدت شي حاجة لرمضان ولا هذا. ساعة البنات نقص الصوت يونس، حيد الصوت. قلت لكم ساعة البنات تكتب المكتب، عرفتو تصدمت، عرفتو راه بقات فيا الفقصه، عرفتو كنتخيل داك الغمال قدامي، وي ما يمكنش. راه جافيل علين شي جوج طرا ونص ديال جافيل اللي خويت اليوم، هكا كنخوي في الزيوفه وكنبقى نمسح الفوق في السقف وداك الشيء، اما لتحت كنحك اختي كنحك، ما كاينش المسيح، الحكام والهريد بحال راه الصيف. والحمد لله. المهم نقيت الدار. غدا الا صبحت شوية راه غنقدر انني نكمل، انا ما صبحت شوية غنشوف كي ندير، قيله غادي نعيط للمراة هاد الليلة ياك مصاب غير نلقى النمرة ديالها، نعيط للمراة البنات تكمل لي، لحقاش انا جالسة دايرة هاد ال position، غير خصني باش من نبغي نوض خصني نبقى ندير ديك هكا، واللي يشد فيا يشد لي في يدي هكا وعاد باش نوض، وعاد ما كنقدرش نصدم على واحد القدم. المهم الحمد لله. صراحة ديال الله تقل ما كيصلحش للناس ديال ال sciatique، والوقوف بزاف ما كيصلحش للناس ديال ال sciatique. وصبنا اختي الزرابي، صبنا واحد الملايه زرابي د بيت نعاس الفرور، زربيه هنا ديال الصالون، كلشي تصبن. شي نمره كتصوني لي، عطي واحد النمرة البنات جاتني appel. المهم قلت لكم صبنا كلشي، نقينا اختي هكا ولا الدنيا كتشقشق. اللي بقى لي هو نمسح الشرجم ديال بيت النعاس، حيت داك النهار بيت النعاس مسحته، ودابا غنعاود نمسح غير الشرجم هكا شوية صافي. والكوزينه غادي نطرفها هكا البلاكارات وداكشي، يعني ماشي شي حاجة. المهم غادي نشوف الا قديت ولقيت زعما المراة اللي تجي تصاوب لي، غادي نشوف المراة اللي غتجي تصاوب لي هادشي، حيتاش vraiment انا ما بقيتش قاده صراحة ديال الله، والله ما بقيت قاده، التماره بزاف ما كتصلح ليش اختي. المهم نتوما درتو شي شغال ديال رمضان، خملتو شي تخميره د العواشر ولا مازال؟ قولوا لي في ال commentaire واش خملتو تخميره العواشر ولا لا. انا راه غير سبحان الله غير بالمكتب صدقت دايرة تخميره العواشر والله ما كنت غنديرها دابا، كنت باقا زعما شي يومين ولا 3 ايام هكاك. ساعة اختي تكتب المكتب. المهم ماشي مشكل. المهم نقينا الحالة وداك الشيء وهذا ما كان. البنات انا يمكن غنكمل معكم الفيديو هنايا. غادي نقول لكم سمحوا لي على هذا الفيديو، صراحة ما عنديش السيبوره باش كنشد التليفون هكا ونحطو قبالتي. وعاد البنات ما كنقدرش انني ندير الشغال وسميتو، ندير الشغال والكسوة طويله، بيجامه طويلة هكا تبقى مجرجره مدلدله. خصني نشمر هكا، نشد داك الكسوة نربطها، ولا نلبس السروال هكا مزير ونخدم الشغال. ما كنعرفش نخدم الشغال بشي حاجة طويله. ولا خدمت شي حاجه، خدمت يعني الشغال وانا مقفضه حوايجي، داكشي ما جايش، فهمتوني؟ هادشي اللي كاين، اللي قدرت نصورو راني صورته معاكم، وسمحوا لي بزاف. وشكرا لكم على حسن المتابعة وعلى les likes ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم و les commentaires ديالكم اللي يخطيكم عليا. والله شكرا لكم بزاف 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 بزاف. الله يكبر بكم كيما مكبرين بيا يا ربي الحبيب. صراحة كيفكم كيف حليمه، حتى حليمة مسكينه ديما مكبره بيا، وهذا ما كان مليح حاشمنا انا وياها والله. هادشي اللي كاين البنات، غنقول لكم بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. كنبغيكم بزاف ولا يخطيكم عليا احسن متابعات.